السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. क्या आप चाहते हैं कि जो आपके ऊपर जादू करता है या करती है या को करवाता है तो उसके ऊपर ही वो जादू पलट कर जाए? दोस्तों, ये अगर आप चाहते हैं जितना भी सख्त हो, जिस भी किस्म का आप पर ऊपर जादू किया जा रहा हो या किया हुआ हो, तो उस पर ही पलट कर जाएगा। जितना भी पुराना हो, जितना भी बिगड़ चुका हो, इंशाअल्लाह इस अमल से, इस आयत से, अल्लाह की मेहरबानी से, अल्लाह के कलाम की ताकत से ये जादू उसके ऊपर ही पलट कर जाएगा और उसको ही डैमेज करेगा और उसको ही नुकसान पहुँचाएगा। सुबह दोपहर शाम आपने इसको सुनना है और इंशाअल्लाह अल्लाह की बात मेहरबानी फरमा देगी, आपके अंदर इतनी ताकत बहाल कर देगी कि आपके ऊपर कोई जादू करेगा तो वो पलट कर उसके ऊपर जाकर गिरेगा और उसको मुतासर करेगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ليقطع طرفا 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 أو يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا خائبين أو يكبدهم أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا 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 خائبين أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم أو يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا يكبدهم وينقلبوا أو يكبدهم وينقلبوا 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 أو يكبدهم وينقلبوا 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 ليرفع يقطع طرفا من الذين كفروا يكبدهم ينقلبوا خائبين ليقطع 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 طرفا من الذين كفروا يكبدهم ينقلبوا خائبين
ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبدهم ينقلبوا خائبين ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبدهم ينقلبوا خائبين ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبدهم ينقلبوا خائبين ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبدهم ينقلبوا خائبين ليقطع طرفا من الذين كفروا ينقلبوا خائبين ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبدهم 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 ينقلبوا خائبين أو ليقطع طرفا من الذين كفروا ويكبدهم ينقلبوا خائبين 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 جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا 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 جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا
جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبدهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبدهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبدهم فينقلبوا خائبين. ليقطع طرفا من الذين كفروا يكبدهم وينقلبوا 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 خائبين.
ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليس لك من الأمر ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا يقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض أو يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا ليقطع طرفا من الذين كفروا يقبض من ينقلب خائبا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد